احنا هون البيت الطويل اللي نكل فيه الاحتلال، هاي وصمة عار على الاحتلال، وهاي إلنا انتصار، انتصار على الاحتلال. هاي احنا بنقول وصمة عار على جبينهم، بس احنا إلنا الحرية والشرف، إلنا الحرية والشرف إن نكون احنا منتصرين مهما يعملوا، مهما ينكلوا، مهما يعني شو يبتكروا من عذاب، احنا بنضلنا ان شاء الله بننتصر عليهم، بنضلنا شوكة بحليقهم بإذن الله. احنا وكل الأحرار، هدلون رفعوا رؤوس الأمة العربية، هدلون رفعوا الناس المنبطحة، الناس المأجورة، الناس المتسلقة، هدلون رفعوا الحرية ورفعوا وقالوا لا إله إلا الله. هدلون شباب العرين، الله يحييهم والله يفك أسرهم، إن شاء الله بخرجوا بالسلامة.